يا جماعة، هاي اللعبة فيها جن وفيها شيطان، واي احد يتكلم عن قصة هاي اللعبة تصير تتحرك لحالها. هذا الاشي حكى لي اياه صاحبي لما جاب هاي اللعبة، كان حاططها عنده في البيت، وفجأة صار يحكوا قصتها وصارت تتحرك لحالها. فاذا قلبك ضعيف لا تكمل هذا الفيديو. راح نجرب هذا الاشي مع بعض، نحكي جزء من قصتها، نشوف هل فعليا راح تتحرك او اشي ولا الكلام كله كذب وخرافات. فشكلها صراحة مخيف، يعني اول مرة اشوف هيك لعبة. هاي الدان اكثر من هاي الدان، وهنا مجروحة، وصراحة شكلها مرعب. راح نحكي من قصتها، ايش هاي اللعبة، نشوف تتحرك ولا ايش وضعها. ركزوا ركزوا على اللعبة وركزوا على القصة اللي بحكيها. يا جماعة، هاي قصتها باختصار: طفل جابها، شراها من واحد من الشارع وجابها عنده لأهله. فجأة بيوم من الأيام صارت هاي اللعبة تطلع أصوات، يعني يسمعوا إنه إلها صوت، إلها صوت. والطفل صار يحكي لأهله إنه بتطلع أصوات، ما صدقوه، حكى إنه هذا طفل صغير، يعني كيف لعبة بتطلع أصوات، وطنشوه. بيوم من الأيام البيت الموجودة فيه هاي اللعبة كله ولع أو انحرق، إلا هي ضلت ما فيها ولا إشي. فالعيلة كلها راحت وظلت هي هاي اللعبة الوحيدة الموجودة. تمام، ما تسفروا لايك، تشتركوا. وانا ما شفتها تحركت ولا اشي، بعرفش، ممكن موضوع خرافي يعني. انفوا لايك واشتركوا واكتبوا لي هل ممكن تجيبوا هاي اللعبة. شو هذا؟ شكلها جد غريب يا جماعة. ان شاء الله ما بدي اكبها هسه.